بونجور ترازيام بريباراتوار. ان شاء الله يكون ترم سعيد علينا كده ويعدي بسهولة. الترم ça commence avec les réactions chimiques. الشغل بتاع الشيمي محتاج انك تكون فاهم وبعديه على طول. طالما فاهمه فانت مش هتبذل مجهود كبير في الحفظ بتاعه. طيب، رياكسيون شيميك، تفاعلات كيميائية، يعني ايه؟ طيب مبدئيا كده انت عارف ان اي عايزة اعدي معاك بس كده اهو. اي ايكواسيون شيميك زي ما درسناها قبل كده بتتكون من ناحيتين. tout ce qui est à gauche là, on commence par le gauche، ده اسمه رياكتيف. رياكتيف، تمام. رياكتيف يعني متفاعلات. طيب بعدين دي فلاش، على الفلاش ده بتحط كل الحاجات اللي ساعدتك. s'il y a du chaleur alors vous allez marquer petit triangle هنا كده انك انت بتستخدم الشالور او الشوفاج. اوكي. اسيد بتستخدمه ديليوي وكونسنتري، بنكتب الكلام ده على الفلاش بتاعنا. تمام. وبعد كده البارتي اللي هو ادروات ده البرودوي، ده اسمه برودوي او ناتج التفاعل. تمام كده. تعالى بقى نرجع نعرف ايه اللي حصل للرياكتيف في اللابوراتوار وليه طلعت لنا برودوي دي تحديدا. طلعت لنا البرودوي دي تحديدا. طيب نرجع بقى لديفينيسيون بتاعنا. La réaction chimique, c'est la brisure des liaisons entre les atomes dans les molécules de réactifs et la formation de nouvelles liaisons dans les molécules de produits. يعني ايه الكلام؟ ببساطة شديدة كلام معناه ان الرياكتيف اللي انت ابتديت بيها كان بينها وبين بعضها ليزون. تمام. وانت عملت بريزور للليزون دي، كسرت الروابط دي وبنيت روابط تانية نوفل ليزون، وعملت برودوي جديدة من بناء على الليزون اللي اتكونت. تمام. يبقى كان عندي ليزون قديمة وعملت لها بريزور و je formé de nouvelles liaisons dans les molécules de produits. هو ده معنى كلمة réaction chimique أو تفاعل كيميائي. طيب الرياكسيون chimique très important dans notre vie. Par exemple, la combustion de la gasoline dans les moteurs. Quand on remplit les voitures avec l'essence. Donc ça, c'est de combustion. Ça, c'est des réactions chimiques. La photosynthèse des plantes. Les plantes prennent toujours le dioxyde de carbone, la lumière du soleil, avec l'eau et le sel minéreux du sol. Il forme sa nourriture qui est les amidons et les sucres. Donc ça, et bien sûr le gaz oxygène se dégage. Ça, c'est de photosynthèse. لما حاجات عمل منها هي رياكتيف، خلطها ببعض في ظروف معينة وعمل منها برودوي. Donc la photosynthèse, c'est une réaction chimique. La production de médicaments. Production de médicaments. Des fibres synthétiques et des engrais الأسمدة. كل ده برضو هو نوع من الرياكسيون شيميك. سوا. طيب ايه تاني؟ الاوبيراسيون فيتال دون لو كور اللي هي الديجيستيون والريسبيراسيون، وبتاخد حاجات تطلع حاجات تانية، تطلع برودوي تانية. كل دي برضو ضمن الرياكسيون شيميك. طيب تمام. Donc la réaction chimique très importante dans notre vie car 1 2 3 4 بيدخل في ايه بالظبط؟ تمام. طيب les genres de réaction chimique.
عايزين بقى on va étudier ensemble les genres de réaction chimique واحدة واحدة كده وهناخدهم بالتفصيل. Ou bien sûr avec chaque genre de réaction il y a des équations. Ça c'est à bien tenir. Premièrement, on a décomposition thermique, ensuite réaction, des substitutions. Troisième, c'est l'oxydation et réduction. À propos de substitution, on a deux genres. Substitution simple et substitution double. Ça va? Donc, on va commencer. Premièrement, réaction de décomposition thermique. Qu'est-ce que ça veut dire décomposition? Décomposition, quelque chose qui se décompose, ça veut dire il devient partie. Et ça veut dire il revient encore une fois à ses constituants اللي كانت موجودة الأولية. يعني بيتفكك، يعني بيتحلل، يعني بيفك، بيرجع للعناصر بتاعته الأولانية. تمام؟ thermique, ça veut dire par chauffage. Par chauffage. Donc, c'est décomposition par chauffage. Le composé se décompose par la chaleur en ses constituants simples. La décomposition peut être complète en ses éléments primitifs يعني يرجع للمكونات بتاعته الأولية ou en décomposé يتحول إلى مركبات بس بتكون أبسط شوية. تمام؟ يعني بسيطة خالص أو على الأقل بيتحول للحاجات اللي أبسط من اللي سخناها. تمام؟ تعالوا نشوف الكلام ده بقى. اللي مكتوب جوه voilà tout souligné en noir ده اعتبره رجل بنمشي بيها. طيب أو لوا بنمشي بيها. لو عندي أكسيد دو ميتال، طب انت عملت ريفيزيون بتاعتنا وشفت الفيديوهات بتاعت الريفيزيون شيميك اللي احنا عملناها، الحاجات اللي خدناها en première et deuxième préparatoire. تمام؟ oxyde de métal, ça se compose de quoi? Se compose de oxygène plus métal. Oxygène s'unit avec un métal. هو ده oxyde الميتال. طيب oxyde الميتال va se décomposer par la chaleur. لو سخنته تمام هيبقى حاجتين، هيكون لي حاجتين بروابط جديدة. هيكون لي الميتال لوحده والاكسجين لوحده. هيرجع لي الميتال لوحده والاكسجين لوحده منفصلين عن بعض. انما اكسيد الميتال هو الاتنين مع بعض. تمام؟ مثال اكزامبل بتاعنا اكسيد دي ميركور بار شوفاج، لو سخنته يدينا ميركور واكسجين. دونك سي HGO بيديني بار شالور يديني HG بلس O. طيب هو يعني هنا هيديني ايكواسيون وانا اكملها؟ ممكن، وارد جدا في الكومبليت، وهنشوف مع بعض الاكزامان اللي كتب لي كده. وممكن يقولي كومونت quand on chauffe l'oxyde de mercure il se forme une matière argentée أو de couleur argentée. هنا بقى عايزك تقول له هو ايه اللي انا عملت له شوفاج وكان لونه ايه، وبعد ما عملت له شوفاج فك الايه والحاجات اللي فك ليها او المكونات البسيطة بتاعته دي لونها ايه. وطبعا الكلام اكيد هيحلى لما تحط له ايكواسيون زي اللي انت شايفها قصادك دي. HGO اكسيد الميركور بنكتب طبعا الميتال الاول. طب وبنكتب الميتال الاول ليه؟ لان الميتال زي ما انت عارف il va perdre les électrons de valence ويبقى ايون بوزيتيف، فانت بتكتب البوزيتيف الاول. ده احنا بنرجع كده بريمير بريباراتوار. تمام؟ طيب المعادلة دي قبل ما تبقى اكيليبري كانت HGO HgO2. تمام؟ طيب عشان نعملها اكيليبري بقى بنبتدي من الاخر من البرودوي. اخر برودوي مين؟ الO2. طب هو مكتوب تحتيه 2 ليه؟
car la molécule se compose de 2 atomes. ماشي يا جميل، ده الكلام ده بريمير بريباراتوار برضو. طيب الاكسجين خارج من الايكواسيون ب2، هو كان داخل بكام قبل ما تشوف الاتنين دي؟ كان داخل بواحد، donc c'est pas juste. donc on va mettre en dehors 2 pour équilibrer. مش قدام الاو، لا قدام كل الكومبوزي على بعضه كده، حط 2 قبليه. في الايكواسيون وانت بتعملها اكيليبري، انا بفضل انك تبقى على طول فاهمها وتشتغلها زي ما انا بعملها دلوقتي كده. تمام؟ يعني ايدك بتبقى من بره، ما بحطش حاجه جوه الكومبوزي، ما بحطش حاجه من تحت خالص. انا عشان اعملها اكيليبري، وده الوضع الافتراضي بتاعها، انها تبقى متوازنه وموزونه، انت ايدك على طول بتتحرك من بره قصاد الكومبوزي. طب لما حطيت 2، تعالى بقى نراجع مع بعض كده. الاو 2 اهي خارجه ب2، وانا لما حطيت لها الاتنين الكبيره دي اصبحت هي داخله ب2. طيب تمام، خارجه ب2 داخله ب2 كده تو جوست. ناخد بقى الاتش جي. الاتش جي قبل ما تحط الاتنين الكبيره دي كان خارج كده بس اتش جي. تمام؟ طيب الاتش جي خارج بواحد، وانا بعد ما حطيت الاتنين دي خلاص اصبح هو دلوقتي كان داخل ب2 خارج بواحد، فما ينفعش سي با جوست اروح حاطه الاتنين التانية اللي انت شايفها دي قصاد جي. كده بقى نراجع مع بعض. الاتش جي اهو خلاص بعد ما حطيت الاتنين هو خارج ب2 وداخل ب2 اللي انا حطيتهم بايدي برضو في الاول، فكده سي بيان اكيليبري. تمام؟ وبتكرر الكلام ده وانت بتشتغل لحد ما هتلاقي ايدك اخدت عليه بالفعل. طيب اكسيد الميركور اساسا عشان مسألة الالوان لازم بتتسأل فيها. تمام؟ مش بس الايكواسيون. اكسيد الميركور اساسا لونه روج، لما بسخنه في تيوب بلاقي حاجة لونها ارجون اتكونت، دي طبعا اكيد هي اللون الرئيسي والاساسي لمادة الميركور اللي احنا بنشوفها جوه الترمومتر. تمام؟ ده القانون. اما بتسخن اي اكسيد بيفك للميتال والاكسجين. طيب النوع التاني من الديكومبوزيشن ترميك، لما بنيجي نسخن اي هيدروكسيد دو ميتال، هيدروكسيد نوع من الكومبوزيات. تمام؟ هيدروكسيد دو ميتال بيفك الاكسيد الميتال بار شوفاج ومعاه فابور دو، بتتكتب السمبول بتاع الاون تعرفوا اش دو. طيب اديني مثال. ايه المثال؟ هيدروكسيد دو كويفر، وده لونه ايه بقى؟ مهم انك تعرف الالوان. هيدروكسيد دو كويفر ده هيدروكسيد بتاع النحاس، ده لونه بلو. تمام؟ بلو على تشيركواز كده. طيب اكسيد الكويفر ده لونه نوار. سافا؟ يجي يقول لي commenter la formation de matière noire quand on chauffe hydroxyde de cuivre. خلاص انت هتشرح له وتروح حاطط له ايه اللي حصل. on a chauffé l'hydroxyde de cuivre qui se décompose en oxyde de cuivre plus vapeur d'eau، وتروح نازل بالايكواسيون بتاعتك. تمام الكلام؟ طيب هي اكيليبري ولا مش اكيليبري cette ايكواسيون لا؟ تعال نحط ايدنا على اخر حاجة في البرودوي، الاو. طيب عندي كام او في البرودوي كلهم مع بعض كده؟ ادي البرودوي الكفة دي كلها اللي بعد الفش عندي 2، ادي واحدة اتومية اهي، وادي اتوم تانية. سبعة. طيب هنا على الناحية دي الدو دي اشتغل زي البويسانس كده بتاع المات، يبقى دي الاو اساسا كانت داخلة ب2 خرجت من 2. طيب خلاص الاو كده سي بيان اكليبري. خش على اللي بعده H2، ده تاني إليمون اهو. ال H2 عندي كام H2؟ عندي كام H، كام هيدروجين في البرودوي؟ مفيش غير الدو دول. طيب ما هو كان داخل اساسا بدو اهو. طب سا سي اكيليبري. خش على اللي بعده على الكويفر، كان داخل بكام؟ اتوم واحدة، اتوم واحدة. لا سا سي بيان اكيليبري. on passe pour troisième. alors carbonate du métal. carbonate du métal de اي ميتال. تمام؟ انا ممكن اغير لك الميتال اللي موجود ده، انا هنا عاطيه المثال على الكويفر. تمام؟ ça peut être changé. انت طالما حافظ الرجل اللي هتمشي بيها فخلاص t'as pas de souci. كربونات دو كويفر بار شوفاج بتديني اكسيد دو كويفر وديوكسيد دو كربون. شوف الايكواسيون بتاعتها. كربونات دو كويفر لونها مدي على فير شويه،
تمام. اكسيد دو كويفر خلاص انت عرفت ان هو لونه نوار. تمام. وديوكسيد دو كربون. طيب اسكو سي équilibré؟ تعال نشوف. ادي الاو ici on a 1 2. طب هنا في 3 هو داخل ب 3. c'est bien équilibré, c'est bon. on passe pour les C carbone. il y en a 1 2 carbone, d'accord, et 2 pour entrer, donc là c'est tout juste. Cuivre 1 et 1, alors ça passe, c'est tout juste. كربونات الكويفر لما بتسخنها بتديك أكسيد كويفر وديوكسيد دو كربون. ويجي السؤال يقولك le gaz qui se dégage quand on chauffe le carbonate de cuivre trouble l'eau de chaud. ليه؟ هو الوحيد في الغاز الوحيد اللي بيعمل تروبلما للو دو شو هو ديوكسيد دو كربون. ça c'est on le connaît depuis 4e primaire. d'accord. ازاي تكشف عن الغاز اللي طالع؟ دي برضو مهمة مع حكاية الألوان. ديوكسيد دو كربون الطريقة الوحيدة pour le prouver c'est toujours l'eau de chaud limpide. l'eau de chaud لونها زي لون المية بالظبط. أول ما بتتعرض لديوكسيد دو كربون ça tourne en blanc. d'accord. طيب نشوف 4e genre من décomposition thermique. بيقولي لو سخنت أي سلفات دو ميتال هتديك أكسيد دو ميتال بلس غاز تريوكسيد دو سوفر بلس غاز تريوكسيد دو سوفر. سلفات دو كويفر CU. نعمل انت بتكتب انت عارف الكويفر هيجي الأول وبعد كده الراديكال بتاع السلفات. تمام. طيب بار شوفاج إذا انت طلعت دي هتطلع دي صح. ده لو انت مش حافظ، بمعنى ان انا بعمل سوستراكسيون يا جماعه. طيب انا طلعت سي او ممكن تشيلهم لي من هنا. طيب نزل السي يو احذفها من هنا واحذف الاو من هنا. هيتبقى لك ايه في الناحيه دي؟ هيتبقى لك اس او 3 اللي هو تريوكسيد دو سوفر. تمام. خلاص انا عرفت بقى ان اوكسيد دو كويفر سو توجور نوار، سلفات دو كويفر بلو. معظم الوان النحاس بلو، المهم انك تعرف ده، ما عدا اكسيد دو كويفر الاكسيد بتاعه لونه نوار. النحاس لوحده، كويفر لوحده روش. طيب نيميرو 5 اخر واحدة، نيترات دو ميتال، مجموعة النيترات مع ميتال. طيب نيترات دو صوديوم، نيترات دو نامبورت كال ميتال، لو سخنتها وانت لها شوفاج بتديك النيتريت اللي هي البتيت سور بتاعت النيترات. نيترات احنا كنا عارفين من بريمير بريباراتوار اللي هي NO3. نيتريت دي اللي هي NO2. تمام. فلما quand on chauffe le nitrate du métal ça donne un nitrite du métal plus l'oxygène. طيب انا مش حافظ بس فاهم. النيترات اللي اصغر منها هي النيتريت. طيب اللي داخل لازم يخرج Na NO3 خرجت NO2 ناقصني وهاية من كده. تعالى بقى نتخيل انا وانت كده ان الدو دي الكبيرة دي مش موجودة اللي هي اصل المعادلة. انا مش حافظ بقى بالاكيليبر ولا حافظ بالحاجات دي. اعمل ايه؟ امسك الاو اهي خارجة في كفة البرودوي، خارجة بكام؟ ادي 2 وادي 2 سافي 4. طب هي داخلة بكام يا جماعة؟ هي داخلة ب3. الله، طب ما هو كده سي با جوست. ازاي تبقى داخلة ب3 وخارجة ب4؟ سي با جوست. هنعمل ايه؟ هتجرب اول رقم بير، تحط الدو من بره. تعالى بقى نعيده من اول، يلا بينا. كده خارجة ب4 وداخلة 2 في 3 ب6. دخلت ب6 خرجت ب4. يا نهار ابيض، طب ما هو كده مش مظبوطة. تعالى نظبط منين؟ هنظبط من هنا. حط دي 2 اصبحت دي 2 و2 في 2 صافي 4. دونك لا صافي 6 اتوم.
وهنا صافي 6 دونك الاو سي جوست. تمام. ولاحظ ان انا ظبطت على طول من بره مع اول رقم بير. طيب نظبط الان هنا اللي بينطبق عليها هو نفس اللي بيتطبق على بعد ما حطيت 2. دي هتبقى كده اهو، داخله ب2 خارجه ب2 نيتروجين. طب وهنا برضو 2 نيتروجين، دونك صافي جوست. بعد ما حطيت ال2 الصوديوم بقى خارجه ب2 وكانت داخله بكام؟ بعد ما انا عدلتها خلاص بقت 2، خلاص كده تبقى تو جوست. تمام. النيتريت دو صوديوم، نيتريت دو صوديوم، خلي بالك من لونها، هو بيبقى على جون. تمام. مطلوب مني ايه؟ ممكن ايكواسيون اكملها، وممكن يقول لي الجاز كي سو ديجاج لا augmente la flamme. بيزود اشتعال النار. ليه؟ فانا لازم اقول له car quand on chauffe les nitrates de sodium il se produit, il se forme nitrite de sodium et gaz oxygène qui augmente le flamme. انت عارف علامات الجاز كلها ايه؟ dioxyde de carbone trouble l'eau de chaud et l'oxygène bien sûr augmente le flamme. خلاص انت كده تمام. اوكي. بالنسبة للألوان هترجع وتحفظها علشان تتمم الشغل بتاعك. À la prochaine et n'oubliez pas de partager notre vidéo et de faire aimer، ولو عندك أي سؤال ممكن تحطه في الكومنت تحت الفيديو. Je vous remercie.